قلنا احمد قبل. بلشناها نحن جديدة. انت ما تصير يعطيك من الاول ليش؟ انت قلتي اربعة، بعدين رجعت عند واحد، اثنين، ثلاثة، ليش عم ترجع تعيد؟ بدي غش، بدي غش. ليش عم ترجع تعيد؟ لانه انا سلام. مرحبا اخواتي، رح نعمل اليوم تحدي جديد على اليوتيوب، يمكن في منه بس على الاغلب قليل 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 ناس شافوه، فانا بظن انه انا طلعت اول واحد او اخر واحد، ما بعرف. المهم الفيديو كثير حلو، بيشبه كثير تحديات. التحدي هو يا اخوان، احمد رح يبلش بغنية، احمد بنهيها باللام، انا رح بلش بغنية بحرف اللام، برجع انا كمان بنهيها بحرف، مروة بتكملها بحرف اللي انا تابع تابع خلص تابع مشان على هالنمط. هاي هو التحدي، وبعدها احتمال نعمل تحديات ثانية واحتمال عقابات. تابعوا الفيديو للاخر، خلينا نبلش التحدي. احمد عندك، هات سمعنا. يا حياة الروح قلبي ما كان ولا يوم ولا حرتاح. حبيبي شو؟ حبيبي في كثير كلمات عليك الحق، اشبك؟ ما بعرف. او لا لا كمل انا؟ يا واحد. حبيبي صباح الخير، صباحك ورد. خسر نقطة، خسر نقطة، اللي بخسر بنفذ عقاب للخمسة. طيب روح. اللي بخسر بنفذ عقاب. حبيبي صباح الخير، صباحك ورد وفل ولوز، حرف الزاء. يلا. في عندك شو اسمه؟ اللي بلحق بطاقة غنية فورا هو ربحان. يلا. تمام يلا. روح. 5 4 3 2. شو هو؟ ان شاء الله شو؟ يلا حبيبي صباح الخير، يلا 5 4 عيدي عيدي. حبيبي صباح الخير. غني غني. 5 4 3 2. حبيبي صباح الخير، صباحك ورد وفل ولوز. شو ما في غنية؟ زين ز ما في غنية بالزين. في دواء. زينك بهاي. لا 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 ما هي ما هي ما هي. طب حبيبي صباح الخير. رقاوي حكي عربي ورجولة ديرية تبعاوي حبة. ما هي هذيك الموال موال. لحظة لحظة. ماني. نقطة لو صار صفر، ليك ليك لحظة. 1 1 أنا بحب. غنية. أنا لهلا ما خسرت، أنا لهلا ما خسرت، أنت خسرت وهو خسر نقطة. يلا. تمام مين الله يلا. بيكو 4 4، أنا لسه عندي 5 نقط. بلش عندي معناتها هلا. يلا. بس لازم تكمل فرد صاحبي يعني فور نقلب على بعض. عند رماني انت كنت اخذته. رماني رماني دم صاير رماني. يا حبيبي صباح، لا ايش كان؟ وصلت عند الياء ما؟ يا يا يلا كمل انت كمل. يا حياة الروح هذا هو. حبك جنني. روح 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 وين رايح؟ روح روح عند الراء. روح وين روح؟ عند الراء عند الراء. روح مو روح روح انت قلت روح مو روح. ايه حلو. حبك جنني يا الغايب عني. يا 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 واحد. انت كمان قول مو بس انا، انت كمان انت كمان. لا لا انت كمان انت كمان. لا لا انت كمان انت كمان. طالع طالع تحدي. مين طالع قبل؟ عند مين؟ يا ما بتفرق عن مين، مين بي شو هيك؟ يا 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 سلام يا حرام شو عملتي فينا مثل الورق طيرتينا يا حرام. عند طيرتينا عند النون. يلا ألف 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 عند النون. ألف إيه ألف. أنت عمر مؤيد. أنا ضاطة 3 نقط. محمد صار عم بخسر. أنا ما خسرت صح. خسرت صحيح حكت قبلك 3 نقط، هو نقطة أنا وهذيك ولا. عمر مؤيد. كمل كمل. أيام ميم. بيقول لك 3 نقط تخسر. ماما جابت بيبي حلو صغار 4 نقط صارت. ما بدي انا اغنيها. لا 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 بتصير نظام. شغلتك انت. نقطة خسرت لعبة بينا نقطتين. ماما جابت بيبي. يلا عند الياء. عند الياء؟ ايوه ضل لك نقطتين. يا اول يعني شيك ابو الصديق نقطة بنقطة. عند الياء كمان. بيله نقطتين. انا حسيتك ديوا. اسمعي انت الهوا خلص اجري ويا الوا. عند الوا. عند الوا. حسيتك هوا. عيني. الف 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 يلا شو الف. انت هلا ايش كم نقطة؟ انت نقطة بنقطة واربع نقط. ثلاثة. اربع نقط. ثلاثة. اربع انا بحسب لك اياهم. 1 2 3. الحب أربعة. كل مرة ثلاثة. أحبك. اثنين. حبك حبك. أي حرف أي حرف؟ ألف ألف. 1 2 خسروا نقطتين، نقطتين خسروا 2 خسروا حرف الألف. 2 أنت صار خسران مرتين، هي مرتين أنا. يا أسمر لون. أسمر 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 يا حبيبي يا أسمر. هلا بلشنا بنحاول نغير الحرف، حرف ال. هلا وصلت لعندي، هلا رجع غني، يلا غني. غني. عشق موت اموت بيك يا الغالي. كمان غيري صار يعني نفسها، غيري. طيب كون يمك، حرف الكاف. كنا طل الصبح علي مفكر فيك. لا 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 كلامك كنا طال الليل علي مفكر فيك. كل ما نط اربع نط نطين. لا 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 ايش علي؟ يلا كمل. هلا من عندي. احضن ثيابك وانام وباقي عايش على العطر. يلا. را. را. ما بصير ما بصير، انت فارغ انا ما قلت لك ما بصير را فارغ. بعد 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 شوي. ايش في بعد 20 ثانية؟ لا لا انا بعد دقيقة عدت لك. هاي كله راحت. واحد. لا ل 10 راحت. اثنين. للخمسة. ثلاثة. أربعة. رايح فين يا خمسة خالص. خلص. خمس نقط، ثلاث نقط، ثلاث نقط. يلا هلا اللعب عندك، دوس. يلا هات غني من عندك، يلا دوس. جربت الكيف بأنواعه ما كان ينسيني حبك. طول بالك، طول. كمان كيف؟ انتي سبب أوجاعه. واو. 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 انتهى انتهى، بدك تغير. انت والله العظيم انت ديما. ما حدا والله العظيم انت. ما حدا والله العظيم انت. والله ما حدا. طيب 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 طيب. غير. نظام نظام نظام، راح راح. ما حدا. والله انت. اخر شيء انا حرف كاف. وعيني. خلص انت كمان تكتبها كلها، خلص من اول حرف من جربت الكيف وانواعه ما كان ينسيني حبك. بعدين جينا. ايه خلص. يلا 5 4 3. طلع. اسمع اسمع، هلا صار 4 نقط، 4 نقط، 3 نقط. ايه. لا 4 ب5 ب3. قولوا لها بساعدني 5. 4 ب5. انا ربحت، انا اخترعت اللعبة، ايش بك؟ انا بلشتها. انا بدي خسرني كمان. 4 ب4 ب3. يا نور عيني. كمان يا. كمان يا. كمان يا. انت بلشت يا حمار، انت نهيتها بالياء. ايوه كمان يا قلت انت. بالاخر كمان نهيتها بالياء. انا ربحت. بعرف، بس كمان نهيتها بالياء. بس ما خلصت الغنية، بس انا عم بقول لك هي خسرت. تمام 5 5 3. يلا. ليش سوالي 5؟ يا 5 4 4. يعني خلص ومش هالشيء. 5 نقط انت، انا 4، هذا 4، انا 3. عيني. انا شو بركي ما دور نور، انا بركي ما دور نور. استنى شوي عم بغني. نور عيني ضميني. بدي احط غيرهم يا اخي، ما بدي اياها، ما بدي اياها، ما بدي اياها. غنية كلها حرف بالاخير. حب. طيب. أول مرة أشوف. لا أغير، استنى أغير. حرف الأ. أنا حر أغير الغنية خيو. أغيرها يلا، العظيم ما في شيء ولا شيء. أول. أنا بدي أغيركم إياها، أنا بروح. عم بدي خسرك. خلينا نعمل بحرف الميم. معقول الغرام. هدي ما فهمت. ايش ما حرف الميم قلت لك أنا. خلص حرف الميم وأنا أنا حرف الميم. معقول الغرام ما يخليني نام، يسرقني من حالي، نسيني الأيام، ما بعرف شو صاير، بحس بقلبي طاير. كله رقمين. يلا لحظة شوي، معقول الغرام ما صار أنا 4 4 5. أنت الأربعة ما بتتحرك؟ أنا والله كنت. طيب يلا ليه؟ كلهم هلا اختار. خلص. ميم لا ميم لا لا ميم ميم. لا لا ما في الراء كمان، ما في كمان، راحت قبل شوي ما كان في. ميم ميم تمام ميم. يلا 1 2 ميم. حرف الميم. حرف الميم بلش بغنية. خلص هي حطيتها غرام. 1 2 3. ما فيني أعيش إلا معك، ما فيني يكون إلا إلك. هلا هاي صارت 7، خسرت 7 مرات وأنا خسرت 4 مرات، أحمد خسران 6 مرات. يلا إيش كان حرف الألف؟ ألف. أنا وياك يعني. لا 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 بدك تبلش من أول، ما بدك تبلش من آخر حق غنية بالنص الغنية، شو بك؟ كم مرة قلتها؟ الله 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 وياك. 1. الله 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 وياك. الله الله إيه. الله وياك. يلا مع السلامة. 8. يا نشامة. 4. ماتت قلوب الناس. كمان سين؟ ماتت من النخ. نخوة شو؟ خا. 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 خطابة خطابة جيناكم خطابة، جينا نزور البيتكم. شرع الله والكعبة. هلا صار دورك. 9 6. stop. انت 9 مرات. هلا النتيجة صارت خسر مرة، خسر 9 مرات، خسر 7 مرات، 6 6 مرات، أنا 4 مرات. هلا لا خسر بعدين 5 مرات. هلا دور مروة غنية، راح تجيبها خاوة، راح تجيبها غصب عن راسك ولا الله بنشوف. أطق روحي بحديد. شو؟ أطق روحي بحديد. كمليها. دلع بس دلع دلع. ايه دلع عيني دلع ادبح دلع روحي دلع ادبح دلع عيني دلع. حلو حلو حلو. 7 7 8 4 9 ما تخلص. 8 9 9 9 7 9 غصبا عنك 9. قلت لك دق خشم ما تجيبها. انا 4 يا الله من اول يا ليلي يا ليلى وش بش نشكي لك يما وقالوا لي ليلى. ألف ألف لا لا ألف. لا ليلى ليلى ألف اللام لا. يلا دوس. شو حرف اللام؟ لام. ليل ليل نهار. ما ايش عم تغني؟ لمعت عينك، لمعت عينك. لو ما بعرف شو هي بس. لا لا اثنين اثنين غلط. لا لا لا. طيب جيب غير، اثنين اثنين غلط. قولي شو هي لمعت عين؟ ما بعرف، ما حفظتها بس اول قلت لمعت عينك. ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة عيد، نطينا على الجراس عند النبي. طارق. ليلة عيد والملك number 1. استنى استنى اهو. number بيني وبينك. هي طلعت هلا فيها تاكل عقاب. يلا يلا برا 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 برا. يلا ضلينا انا ويا الله. يا رب. هون الكرسي المعلمين يا ولد. 6 أنا 6 و4. يلا الصبارة للمدارة. 6 4. هلا بيناتنا نقطتين. هلا انا 4 اسماء. هلا اسماء يعني هذه صعبة شوي. للخمسة اللعبة. سليمان. نارين. شو؟ سليمان نارين نون. نون يا خبر كمان؟ ايه. مين؟ نسمة. لا. دوس. احمد. شوش. نسمة قلت. الف. احمد. دلال. احمد قلت لك. 4. ايه احمد. ايه خلص دلال. دلال؟ ايه دلال. ربك خسره احمد. لميا. انت عاد فورا. عاد عندك عاد. يمان. لميا لميا. ايه ايه ألف. لميا. ألف. ألف. ألف لشو؟ ألف. أحمد. ناصر ناصر أحمد مشي لحاله. ناصر ناصر. أيمن. أنا أنت خلص الوقت. أيمن ما خلص ما خلص والله ما خلص ما خلص. تعدي أنت. 1 2 3. طيفور. رامي. 2. خلص أنا قلت خلص رجعت عيد. يلا عند أحمد. يمان. 1 2. نادي. نادي؟ نادين. نادين اخرته نون؟ ايه. مروه خلي حالك معنا. stop stop stop. معك. 1 2. ضيع هيك التليفون. نحن من انا احمد بيعطيني اسم، وقت بيجي عندي بتعدي، بس انا قلت خلص صار عنده بتعدي له، بتعدي مع الثاني. يلا. وين كنت؟ نادين. نور. 1 2 3 4. راضي. 5. راضي. ياسر. 1 2 3 4. رائد. 1 2 3 4 5. أوبا! يا قلت شيء هي قالت 5 أنا قلت على 4، أنا قلت رائد على 4. تمام أنا 1 0 7 4 1 0 5. يلا يلا حرف اسم شيرو. 1 2 شيرو 3 4. راضي. اوبا! شيرو واو واو واو. قلت لك راء. شيرو واو مو راء. والله العظيم ما كنت بعرف واو. مشكلتك وحياة الله ما كنت بعرف واو. ما بينعاد، هي غلطة كفرة. ما بينعاد والله ما بينعاد. 2 0 2 0. يلا خلص احمد خسرت. 2 0. محمود بروح. يلا 2 0. شد باقي لكم؟ لا 5. 2 0 هلا. ايه يلا. وائل. 1 2 3 4. لما. 1. أسماء. 1 أسماء. ليش ما بتعدي؟ ايش بك؟ عم تعدي أسماء. روح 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 عدي عدي عدي. 1 2. رامي. 1 2. ياسمين. 1 2. نورة. 3. 1 2. نضال. 3. نورة قالت. دوسي دوسي كملي. نورة. 2 أحمد. 3 4 5. قلنا احمد قبل. بلشناها جديدة. انت ما تصيري عم تحكي لي عم تعيد من الاول ليش؟ انت قلتي اربعة بعدين رجعت عند واحد، اثنين، ثلاثة، ليش عم ترجع تعيد؟ غش بدي غش. ليش عم ترجع تعيد؟ يعني انا فكرت 2 1 انت غلط. روح 2 1 يلا. خلص خلص خلص. ماشي روح. او هتنزل هات على الفيديو. يلا اسم. كرجع انزل روح. يلا. هات اسم. انت اسم. طيب. يلا. سمير. واحد. سمير. ثلاثة. رضوان. أربعة. واحد، اثنين، ثلاثة. نمر. أربعة. واحد، اثنين. رافائيل. أربعة. جيب انا شيء. واحد، اثنين، ايه جابها، ايه ايه ايه. لا أنا. واحد، ثلاثة. كملي كملي انت دون كملي. خلص كملت okay. لا أنا. خمسة. واحد. خمسة. خاوة. ايش عم تقول واحد؟ خمسة. ايش قاعد على المونتاج؟ قالت واحد خمسة. قالت واحد خمسة. طيب طيب رح عدك. واحد، يلا عدها. بطول بالك. اعطيني اسم انا. بابا شو عدي، خلي عقلك معنا، عدي. معك انا، يلا. ايوه كيتوتي. شو؟ جوري. واحد، اثنين. جو اخرتها يا؟ ما تسألني. واحد. جوري. جوري. أربعة. خالص انا ياسمين. ما بفهم، ما سمعت الصوت يعني عم يا وجهك. يلا. ابو صديق. 3 1. اجري ويا ساسي. 3 1. سلمان. هذه واحدة. اثنين، ثلاثة. ناصر. أربعة. واحد، اثنين، ثلاثة. رامي. أربعة. اخواتي هلا النتيجة صارت 3 1. هلا رح نخلي مروة تعطينا اسم مشان ما يصير بيناتنا مشاكل عم وغش وكذا. هلا مروة رح تعطينا اسم ونحن رح نكمل اخر حرفه، واللي بجيب اول هو بربح. بلشت، هاتي اسم. ميس. سوسن. شو ميس؟ سوسن. 1 0. لا يلا. سوسن. ياسمينة. ناري. واقف شوي، واقف شوي، واقف شوي. ياسمينة. ايه الف. امل. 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 نقطة صدري. حلو، كمل كملي. خلصت. ما خلصت. صارت زاهر. لستة عم لستة ليش؟ شو؟ لستة. زاهر. زاهر. روان. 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 قلت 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 روان، روان، انا قلت روان. انا قلت روان. كذاب. والله انا قلت روان. stop. اسف اخواتي، البطارية فضيت والربيمة شحناها، غيرنا ثيابنا ورجعنا بركنا من جديد. اخواتي المهم شفتوا كيف انا ربحت بالموسيقى بالاغاني وبالاسماء، غلبت مروة وغلبت احمد، خسرتوا اثنيناتهم. هلا انا رح اعاقب احمد ومروة اثنيناتهم، رح اعطيهم 3 احكام وهن بختاروا واحد. اول حكم اخذ حساباتهم منهم، احمد وقناته وحسابه على اليونا، ومروة نفس الشيء. او بيقوموا بتحمموا بثيابه، كل واحد بفوت بتحمم بثيابه، او بكسروا كل واحد بيضة على راسهم، انا بكسر بيضة على راسهم. لا تحلم بالحساب. هن يختار. لا تحلم بالحساب. شو بتختار؟ مثل ما قلت لكم، يا اما بختاروا واحد من الاحكام، يا البيض يا الحسابات، يا اما بتحمموا ثيابهم. شو بدكم تختاروا؟ شو بدك تختار؟ او في شغله ثانية، بيبوسوا ايدي. شو؟ حساب كمان لا تحلم فيه. بتعرفوه؟ والله مرة يمكن تبوس، بوسي. لا يمكن انت تبوس، ليش انا ابوس؟ المهم انا المعلم، انا اللي فزت، يلا اعطوني. شو بدكم تلبسوا؟ ايش بدك تاخذ؟ ايش بدك؟ انتم شو رح تلبسوا؟ اعطوكم تلبسوا. شو بدك؟ ليرة ما معي، روح قدام الجامع، شحاد لا ما بدك، الله ما عليك. يلا احمد، انا غلبت، لعبنا تحدي وخسرتكم، يلا. ما معي بلاطة يا عمو. يلا. طيب جو انكسر انكسر بيضة. خلص لا اكسر بيضة براسي. شو فاينة فاينة انا. عندي قاعد اكسر بيضة على راسي. خلاص بدك تاخذ حسابي، عم تكسر بيضة على راسي. خلص خلص لا تدخل على حسابها الانستغرام. لا بيضة بيضة هي كمان. ما انا رح اكون موجود بحسابي. يا حدا بيعطيني شيء. وهذا رح اكسر بيضة براسه. طب ايش اسوي؟ احسن ما اكسر بيضة. لا بيضة اصبر، يلا اصبر. يلا تعالوا شوفوا احمد شلون رح نكسر له بيضة براسه. اي البيضة؟ اي فولو بلا ولا؟ يلا بلا. بلا بلا. يلا خلصنا. وقف شوي. واي. هيهم كسرتها؟ ايه. كف الاحساس. نفس حكفوس. لك وحده والله. يلا ما بعرف نظف وطلع يلا. مثل ما شفتوا اخواتي، احمد نفذ حكم البيض، ومروه راح تنفذ حكم حساب الانستغرام، راح اخذه الي. بدك تكتب احمد محمد ديمو تاج راسي. ايه. وانا بكتب الوصف اللي بدي اياه. ايه ايه. المهم ليومين يا جماعة. بدك تكتب محمد ديمو تاج راسي. لا لا خلص. امي نفسي، يلا امي نفسي، لا امي نفسي البيض. هلا يومين. على كل اخواتي، خلصت حلقتنا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم التحدي مع مروه واحمد. اول شيء انا ربحت تبع الاغاني، بعدها تبعت الاسماء، كان بوس ايده مشان يعطيك. المهم والله المهم اخواتي بتمنى منكم كلياتكم يا اخوان تشتركوا في القناة، ورابط قناة احمد ديمو ومروه بصندوق الوصف. يا جماعة الكل يشترك فيه ويشترك فيه. حساب انستغرام مروه بالوصف، حسابي الانستغرام بالوصف، حساب احمد الانستغرام بالوصف. وصلونا لكل واحد ل 10000 انا ومروه بالانستغرام، دخيل ربكم. ادخلوا على الوصف يا اخوان واعملوا follow للحسابات تبعنا، واللي عاوز اي شيء مني كمان رابط الانستغرام موجود بالوصف، ابعثوا لي على الخاص وان شاء الله ما راح اخجل حدا. ان شاء الله عجبكم الفيديو، لا تنسوا تحطوا like للفيديو، تواصلوا معنا على الانستغرام، والسلام عليكم. تحياتي تحياتي للجميع، السلام عليكم. bye bye.